السلام عليكم خاوتي وخياتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وصحة في رمضانكم. جيتكم بوصفه تاع تحلية حلوة تحليو بها في السهرة، اللي هي flan طبقات. تبعوا معايا الوصفة، يجي بزاف بنين وبزاف ساهل وفي رمشة عين ديروه. voilà، هنايا عندنا نص لتر تاع الحليب كيما راكم تشوفوا، نضيفوا لها paquet تاع flan fraise فراوله اللي الوزن تاعو 50 غرام كيما راكم تشوفوا. هكذا نضيفوا عليه مغرف كبيرة تاع السكر، نضيفوا عليه مغرف كبيرة تاع المايزينا تكون bombée باش la crème تاعكم تجي، باش le flan تاعكم يجيكم محكوم. voilà كيما راكم تشوفوا، نخلطوا هذه المكونات بارد في بارد ونضيفوا لهم عطر الفراوله. هنا عطر الفراوله ضفناه باش يزيد لنا النكهة ويزيد لنا اللون. voilà كيما راكم تشوفوا، نخلطوا هكا بارد في بارد بال fouet. هكذا من بعد نحطوهم فوق النار باش ال flan تاعنا يطيب ويعقد لنا. نقعدوا قدامه هكذا نعسو فيه ونخلطو حتى تشوفوه بدا يعقد. voilà كيما كنتو تشوفوا هكذا نحطوه ونخلوه حتى يعقد. هو كامل تعرفوا كيفاش ديروا flan، flan ما كاش اللي ما يعرفش يدير، ما يعرفش يديرو ساهل. هنايا نجو للسنيوه تاعنا. هنا السنيوه تاعنا القيس تاعها 20 على 20. هنا نجو نستفو البسكويت تاعنا، نجيبو شوية كاس تاع حليب، نديرو له عطر الفراوله كيما راكم تشوفوا، ولا حبيتو تزيدو شوية سكر زيدوا له شوية سكر. voilà ونخلطو هذوك المكونات، ومن بعد نجيو نواسو le biscuit هذا le petit beurre، نغطسوه داخل هذاك الحليب ونستفوه في السنيوه تاعنا كيما راكم تشوفوا. voilà نستفوه حبه بحبه حبه بحبه حتى نكملو. المهم هنا ديروا زوج طبقات تاع le biscuit باش يجيكم عالي. المهم اي بسكوي كان عندكم في الدار ديروه. المهم ديروا كاطو، المهم يكون رقيق ماشي هذاك الخشين. voilà راكم تعرفوا كامل في السهرة نحبوا ناكلوا حاجة حلوة باش نطلعوا بها الطاقة تاعنا تاع نهار كامل وحنا صايمين وعيانين. voilà هنا قلت لكم درت غير طبقه اولى، دوك نزيد ندير الطبقة الثانية كيما راكم تشوفوا. اذا عجبكم مثل هذه الوصفات الخفيفة نتاع les flans تاع التحليات، قولوا لي، اكتبوا لي في les commentaires، نعود مرة مرة نحط لكم. اذا بغيتو نحط لكم flan تاع شوكولا ثاني يجي هايل، يجي بزاف بنين وساهل تمتم ديروه. كي تبقى لكم باك نص ساعة على الاخر قبل ما ياذن توجدوه وخلوه يبرد. هنا بعد ما طاب لنا ال flan، هنا من الاحسن ال flan تخلوه يبرد شوية باش الكاطو ما يطلع لكمش فوق السطح. انا ما خليتوش برد، كان طلع لي شوية mais معليش ما يبانش هو. من بعد ندير ال chantilly parce que راح ندير طبقه اخرى تاع الشونتيي. نتوما من الاحسن خلوا ال flan تاعكم au moins يدفى شوية، من بعد تفرغوه فوق le biscuit نتاعكم كيما انا راني ندير هكذا. voilà باش تيفيتيو le biscuit تاعكم ما يطلعش في السطح تاعكم. voilà كيما راكم تشوفوا هنا بعد ما كملنا نديرو الطبقة هذه الاخيرة تاع ال flan، نحطوه في الثلاجة يبرد حوالي ساعة. voilà كي يبرد ساعة نجو نطلعوه la crème chantilly. la crème chantilly كامل تعرفوا ديروها، ما حبيتش نصورها معكم، قلت كامل تعرفوا ديروها. ديروا كاس بودره شانتيي بنص كاس تاع حليب ولا كاس ناقص اصابع حليب يكون بارد. طلعوها bien بالخلاط الكهربائي ومن بعد ستفوها. voilà. دوك هنا نجي نحضر معكم le décogel اللي راح نحطوه فوق le biscuit تاعنا. هنا عندنا كاس تاع ماء كما كنتو تشوفوا، ضفنا عليه 3 مغارف كبار تاع السكر هكذا، ونضيفوا عليها la maïzena. La maïzena نديرو مغرف ماشي معمره، normal مغرف عادية، عمرو مغرف عادي، وخلطوا هذو المكونات بارد في بارد، من بعد تحطوهم فوق الفرن يعقدوا. Voilà. وكاين طريقه اخرى، في عوض ديروا السكر وحده، ديروا كاس تاع ماء بال paquet تاع flan fraise، خلطوه مع الماء هذاك وزيدوا له شوية تاع مايزينا وحطوه فوق النار. هنا كي ما يكونش عندكم flan، كي ما يكونش عندكم ديروا السكر كيما انا درت، واذا كان عندكم flan ديروها بال flan خير. هنا حنحطوها فوق النار تاع التعقد، ونحطوا عليها رشه زوج قطرات تاع عصير الليمون. Voilà، ونخلطوا بارد في بارد ونحطوها على النار حتى تعقد كيما راكم تشوفوا. انا حبيت ندير لكم هذا ال décogel باش ما تضروش تشرو فيه، ديروه في الدار ساهل ثم يوجد واقتصادي. Voilà، نحطو قلت لكم حتى كي يعقد، ونحطوا له هنايا عطر الفراوله هنا باش يجي rose من الفوق. Voilà، اي goût حبيتو ديروه ديروه هذه الطريقة، هذه الطريقة سهلة. قلت لكم ما ضروش تشوف في décogel راه غالي، باطا تشوفها ب25,000 واقيل 25 ولا 30. ديروها في الدار تمتم نتوما هاكو سلكتو حالكم. Voilà، هنا خليته حتى يعقد، شوفوا كيفاش راه يدير بنابل. Voilà، هنا كي يعقد نخليه يبرد شوية حوالي نص ساعة باش تجو تفرغوه فوق ال plat تاعكم، لخاطر لو كان تفرغوه هو هكا سخون فوق la chantilly تاعكم، هذيك la chantilly تاعكم كامل تتخسر لكم. هنا قلت لكم بعد ما فرغت la chantilly تحتها زدتها تبرد، نجو نفرغوه ال décogel تاعنا هذا اللي حضرته معاكم. شوفوا شحال يجي هايل، اللي يجي بزاف شباب واقتصادي. Voilà، هنا كي تفرغوا le décogel رفدوا السنيوه تاعكم مشيوها كامل على السطح باش تاخذ كامل السطح متسوي. Voilà كيما راكم تشوفوا هكذا. هذه السنيوه تخرج لكم حتى 9 قطع فيها بركة. Voilà، من بعد هنايا زينوها كيما حبيتو، تحبوا ديروا كاوكاو effilé يكون محمس، تحبوا ديروا noix de coco، تحبوا ديروا ما باليش اي افسه، ولا ديروا حبه فراوله بالفوق كيما حبيتو. وهذه الوصفات تقدروا ديروها مشروع هكا في رمضان مع القهاوي مع صحاب الشاي. القطعة بيعوها 5000، مشروع مربح هايل وكامل يبغوا ال flan، وكما يقول لك يمشيكم في السهرة تاع رمضان، même في الايام العادية يمشي لكم، parce que صحاب القهاوي بزاف يبيعوه، تبيعوه هكا بالسنيوه. كي تبيعوه للقهاوي يبيعوه 5000 الحبة، بصح كي تبيعوه للناس هكا بيع مباشر تبيعوه 6000. Voilà خياتي، هالك ال flan تاعنا بعد ما قسمته هم الطبقات باينين، جا بزاف بنين والبنه هايل، قلت لكم بنه بزاف بنين. جربوه ان شاء الله يعجبكم وتولوا تعتمدوه ان شاء الله. نتلاقاو في وصفات اخرى يكونوا اقتصاديين وسهلين وفي متناول الجميع ان شاء الله. نتوما ما عليكم غير تبارطاجيو la vidéo، ديروا j'aime la vidéo. مع السلامة، صحة فطوركم.